يصلح إلا ضربة يعني شيء من الفضة اليسيرة لأجل إصلاح الإناء فيجوز. وقالوا أن الرسول صلى الله عليه وسلم عليه كان عنده إناء قزم فأصلح بشيء من الفضة، بسلسلة من الإيه؟ من الفضة. وقالوا لحم الفضة نعم. وقالوا أيضا لو فرضنا إن إحنا لحمنا الإناء يكره الشرب من مكان الإيه؟ اللحام اللي هو فيه فضة، يكره مباشرته بالإيه؟ بالشرب أيضا. هو يعني رخص لإصلاح الإناء ضربة يسيرة من فضة لحاجة، فلو كانت ضربة كثيرة لا تصح، إن كانت من ذهب لا تصح، إن كانت غير حاجة لا تصح. وطبعا ده كله بالنسبة للإيه؟ لأواني الذهب والفضة. فكل مموه ومصنوع وغير مصنوع. الوضوء من أواني الذهب والفضة لو أن عندنا إناء من ذهب وفضة وفيه ماء طهور، الوضوء صحيح لكنه يأثم استعماله الايه؟ استعمال الماء. الوضوء له شروط. شرط الوضوء ان انا بغسل اعضاء الوضوء من ماء طهور خلاص، لكن اثم من ايه؟ من كونه استخدمت الاناء. زي بعض الفقهاء اللي افتراضات فقهيه يقول ان الجمعه خطبه الجمعه ذكر يتقدم الصلاه وليس بعضهم يقول انها خطبه من تكون مقام ركعتين من الصلاه. والبعض يقول وهم الحنابلة وهم الإمام الشافعي يقول الخطبة ذكر يتقدم الصلاة، ولذلك قالوا لو أن الإمام به جنابة الخطيب وخطب وهو جنوب فخطبته صحيحة ويصلي غيره، ولكنه يأثم لأنه قرأ قرآن وهو به جنابة. المحدث حدث أكبر لا يقرأ القرآن لا في المصحف ولا في غير المصحف. الحدث الأكبر يمنع القرآن مطلقا. الحدث الأصغر اقرأ مشابهة، لكن لا تمس المصحف وأنت محدث حدث أصغر أيضا لا يمسوه إلا المطهرون. البعض قال المطهرون هم الملائكة ونحن متطهرون، لكن الأئمة الأربعة قالوا لا يجوز مس المصحف لمحدث سواء كان حدث أصغر أو حدث إيه؟ أكبر. أما قراءة القرآن بغير مصحف وأنت محدث حدث أصغر اقرأ ما شئت، أما الأكبر فلا تقرأ. بعض الفقهاء استثنى بعض الآيات، قال آية الركوع هنا تقول سبحانه ليس قال لنا هذا وقال له مؤمنين، مثل هذه الأشياء لا أشياء مستثناة. نأتي بعد كده بقى انتهينا من باب نعم. بالنسبة للنساء اللي ده في باب الحيض على الوصول كامل، باب الحيض والنفاس على الوصول كامل للنساء. بالنسبة للمرأة الحائض لها تقرأ طبعا إذا كانت طالبة علم أو مدرسة لكي لا يضيع القرآن. طبعا نحن نعلم وصلنا كل القرآن تفلت كما تفلت الايه؟ البهية. لابد الحفظ القرآن من متابعة الايه؟ المراجعة والا ضاع من القرآن. فهنا بالنسبة للحائض له أن تراجع بعينها وتصفحه بآلة مش بديها. نصف قدامها وشوف قلم تصفح به وتبص بعينها وما تخرجش ما تصيغش القراءة. فهذا فترة حيضها وفترة نسائها. الرجل يجوز له مطلقا هو جنابه. ليه؟ لأن الرجل قادر في الاغتسال في الحمام مش بيمنعه، لكن هي عندها وقت معين تنتهي فيه الحيض. إذا تغتسل إلى بعد انقطاع دم الحيض فلها هذا العذر لها أن تقرأ بالنظر وتصفح بالآلة. أما الرجل ليس له ذلك مطلقا يحرم عليه مطلقا يقرأ القرآن وهو جنوب أو يمس المصحف وهو جنوب أو يصفح وهو جنوب، لأنه ما عندوش عذر يمنعه من الايه؟ من الاغتسال. بالنسبة لاعتكاف الحائض في المسجد، اعتكاف المرأة في بيتها أفضل من اعتكاف المسجد. وبالنسبة يا أخوان حقيقة يقول صلى الله عليه وسلم صلاة المرأة في قعر بيتها أفضل من صلاتها في مسجد قومها، وصلاتها في مسجد قومها أفضل من صلاتها في مسجدي هذا. يا سبحان الله يا سبحان الله. يعني المسجد اللي جنب بيتها أفضل من مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم عليه، وبيتها هي أفضل من المسجد، إذا بيتها أفضل من مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم. ولذلك هناك حديث تقول سيدنا عائشة رضي الله عنها يقول صلى الله عليه وسلم عليه لا تمنعوا إماء الله مساجد الله وبيوتهن خير لهن. سيدة عائشة رضي الله عنها قالت والله لو وجد لمنعهن المساجد. في عهد من؟ قال سيدة عائشة قالت والله لو وجد الرسول صلى الله عليه وسلم لمنعهن المساجد. سيدنا أبو هريرة راح يصلي ومشي في الطريق عدت من جنب امرأة فشم منها ريح راح بس فقال لها يا أمة الله تعالي تقولي المسجد. قالت بلى. قال لها بلى ارجعي فاغتسلي
والله لقد سمعت الرسول صلى الله عليه وسلم يقول أيما امرأة خرجت متعطرة فهي زانية. هذا هو الشرع. في امرأة النهارده بتمشي من غير ما تتعطر. ولذلك الفقهاء حددوا عطر النساء وعطر الرجال. والله المرأة قد تحبط كل أعمالها وهي لا تدري. زي الرسول يقول صلى الله عليه وسلم تضعوا على النار ولن تقصر عليها الايه؟ النساء. لماذا؟ وحديث آخر والله يعني عجيب يقول عون النساء لا تغضبن من هذا. يقول صلى الله عليه وسلم عليه المرأة الصالحة بين النساء كالغراب الأعصم بين الغربان. إيه معنى الكلام ده؟ المرأة الصالحة بين النساء كالغراب الأعصم بين الغربان. الغراب الأعصم اللي هو الأبيض، معكم شاف غراب أبيض؟ ها؟ نادر جدا. نادر جدا. ها؟ مرة واحدة شفناه. بقى نادر. فالمرأة الصالحة نادرا. أفضل عند الله من 1000 عام. نعم. وذلك النساء لما الرسول صلى الله عليه وسلم قاعد يوصى الرجال ولكم الجهاد والمجاهدة وكذا، فجاءت بعض إحداهن قال يا رسول الله انك تبشر الرجال وتبين لهم المجاهدة وكذا وكذا، واين النساء؟ قال صلى الله عليه وسلم حسن تباعل المرأة لزوجها يعدل كل ذلك. يا سلام. صدق رسول الله. طب مين النهارده اللي بتحاسب عليه؟ النهارده مشكلة الطلاق. أنا معايا واحدين في الكلية برضه مش كل يوم الطلاق أكثر من الطلاق. الطلاق تفاقم الآن بسبب إيه؟ بسبب إن المرأة نست أن القوامة للرجل. نست حق الرجل في القوامة، نست أن المرأة لا تدخل الجنة إلا برضا إيه؟ زوجها، نست أنها إذا مات ربنا عنها تنعم الملائكة، نست شك بها. أين هي المرأة الصالحة الآن التي تعرف حق زوجها؟ الفقه حقيقة في الفقه حقيقة في كتب الفقه الآن هو حقيقة الإسلام أعطى المرأة حقها. أعطى المرأة حقها. المرأة في العصر الجاهلي كانوا يدفنوها على وهي حية. تتولد بيدفنوها في الأرض. وإذا الموءودة سئلت أي ذنب إيه؟ قتلت بيقولوها يسر. طبعا من إخافة من العار الآن أصبح كل اسم الله سبحانه فيها. ما في قضية الآن إلا أساسها النساء. ما في نسأل الله أن ربنا يعني يهدي نساء المسلمين إن شاء الله. نعود إلى ما كنا عليه. طبعا احنا بالنسبه للآلية احنا كنا شرعناها وتحدثنا عن المجازفه الان. في بعض الاشياء ربما كلمات قد تكون غير ظاهر معناها، يعني زي مثلا ايه؟ او في بعض الكلمات في الكتاب خطا. يعني في صفحه 16 مثلا. في صفحه 16 اللي مع الكتاب. لان خطا ومش خطا صحح. قال الاصحاب ويعتبر في قوله صار. طب هي مكتوبه يتعبر. لا في قوله في بعد 2 3 4 6 سطور. قال الأصحاب. ماذا قال الأصحاب؟ في قوله صار مدبورا 3 أمور. أحدهما نزع فضلاته، الثاني أن يطيب نفس الجن، الثالث أن ينتهي بالضرب إلى حالة بحيث لو نقع في الماء لم يعد الإيه؟ الفساد. هو الهمزة هي دال. هي بالدال مكتوبة الفساد بالهمزة، لكن هي ايه؟ الفساد. طبعا في حتة كمان يعني صغيرة كده بالنسبة بالاشياء اللي هي محرم استعمالها. قالوا في صفحة 19 برضه يدخل في التحريم الخاتم والدواب والمرملة. عارفين المرملة دي ايه؟ المرملة ها؟ اللي في ايه؟ 19 احنا زمان حقيقة يا اخوان مكان في القرية واحد بيكتب جواب، كان بعد يكتبوا بالقلم، كان فيه القلم البوص واحنا حفظنا ما كله بالقلم البوص. كنا اللوح بالقلم، طبعا كتبناه كله بالقلم البوص على لوح خشب ونحمل ونهزم. فكان اي واحد بيكتب بالقلم البوص ده ومن دوايا، سبحان الله العظيم. وذلك هؤلاء خرجوا علماء طبعا. كيف كنا نصنع الحبر اللي نصنع به؟ كان عندنا نمضح سراج فتيله ونحط لها شيء كده فوق الرف، فالدخان بتاعها بيكون هبال. الهبال ده نحطه في جزازه وبتاع بنعمل منه ايه؟ الحبر. نعم. حاضر. فالمهم فكان اذا كتب رجل كتاب او خطاب فكان الكتابه كلها ان ما كانش يجففها بتعمل شخطه. فكان يمشي خطاب كده وايه؟ ويضم على الايه؟ على الكتابة. دي المرملة. كان في حاجة حط فيها شوية رمل أو شوية تراب عشان الكتابة ما تتشفطش
يلف بها زي عارفين النشاف اللي هو كنا نشوفه في الكتابه دي؟ ما كانش موجود زمان. فكان فيه المرمله يعني شويه بتاع اناء يحط فيه رمل او تراب يجف به الايه؟ الكتابه. اسمها المرمله. اسمها المرمله. صحيحه يعني. نعم. فهذه المرمله هذه لا يجوز ان تكون من ذهب، ويقول ان يقول المرمله او المكحله او المرول لا يجوز ان تكون من ايه؟ من ذهب. وايضا قالوا تمويه السقف والجدران وكلها طبعا حرام، اللي هو المروه سقف البيت او جدران البيت بشيء من الذهب. طبعا بالنسبه ناتي باب السواك. ناتي الى السواك. يقول السواك مستحب في كل حال الا بعد الزوال للصائم، وهو في 3 مواضع أشد استحبابا. السواك مستحب في كل حال إلا بعد الزوال للصائم، يعني بعد الظهر. بعد الإيه؟ ما عندي مسألة خلافية أيضا في نفس الشافعية وعند غير الشافعية. إيه العلة في قالوا إنه إلى الزوال؟ قالوا للحفاظ على تغير رائحة الفم. يقول صلى الله عليه وسلم لا خلوه فم الصائم أطيب عند الله من ريح الإيه؟ من ريح المسك. بعض الفقهاء أولها وقال ليس المراد هو تغير الفم، وإنما هو حقيقة العبادة في جوف الإنسان أو تغير الإنسان بالعبادة، هي بالصيام مع غير من الذكر ويقوم الإنسان دي هي أفضل من الله المسك. وبعضهم أخذ بظاهر الحديث قال الخلوف وتغير رائحة الإيه؟ الفم، فقالوا هو المطلوب أن يبقي هذه الرائحة الكريهة لأنها عند الله أفضل من رائحة الإيه؟ المسك. ولذلك قالوا يكره السواك بعد الزوال. ويتأكد السواك يعني يسن أو يندب استحبابا وتأكيدا في عند القيام من النوم. وكان صلى الله عليه وسلم كان إذا قام من نومه يبدأ بالسواك. وآخر حياته صلى الله عليه وسلم في آخر لحظة مات وفي يده السواك. ولذلك صلى الله عليه وسلم وذلك يقول صلى الله عليه وسلم السواك مطهرة للفم مرضاة للرب، والإنسان يستك بكل شيء. قال بعض الفقهاء قال إلا رمان لأنه يورث الجزام. السواك بغض رمان قالوا يجرح اللثة ويورث الجزام هذا بالله. لكن يصح السواك بأي شيء من عرجون النخيل، أي شجرة يصح السواك، والأولى أن يكون من الأراك، يكون من إيه؟ من خشب الأراك. أنا الفرشة. وزي كان عندنا شيخ في الأزهر جاء عليه شيخ زميله فقال له نفسي أراك، ما لي سواك نفسي أراك، ما لي سواك نفسي أراك. يقول الشيخ زميله أكرم الشيخ زي ما شاء الله عليهم يأكلون بالحكم، يقول له ما لي سواك نفسي أراك. فهو المقصد كده انه حتى بعض الفقهاء عد فوائد السواك له اكثر من 40 فائده. سبحان الله العظيم. المعده وغيرها كل هذه من السواك. فالسواك مطهرة للفم مرضاة للرب. يتاكد السواك في اوقات معينه مثل ايه؟ القيام من النوم، عند تغير رائحه الفم، اما لطاقه الطعام اللي هو مثلا بيطلب الاكل حفاظ على الصحة وإلى آخره. أيضا عند الصلاة، عند الوضوء، عند قراءة القرآن، كل هذه الأشياء يتأكد فيها الإيه؟ السواك. عند الصلاة في كل صلاة يتأكد فيها السواك. يعني على سبيل المثال أنا بصلي القيام، في كل ركعتين أبدأ بالسواك. في كل ركعتين أسوي فيه. وطبعا كما ذكرت الحفاظ يأخذ ثواب السنة. أولا يأخذ ثواب السنة، والشيء الثاني السواك له فوائد جمة في استعماله. فالسواك مطهر للفم ومطهر للايه؟ للرب جل وعلا. طبعا في حديث حضرتك عن سيدة عائشة هو ركعتين بالسواك أفضل من 70. نعم ركعتين بالسواك أفضل من 70 ركعة. طبعا في ضعف